سلام سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم تتشوفوني من قناتي ناديه دودي شوب. اخر vlog كان من مدينة اكادير، قصد احسان الكثير من الناس، وهاد المرة غادي نمشي لجديده وقلت علاش لا ندير لكم vlog واخا غير فيه غير بعض الحويجات، لان جديدة راه كلشي عارف، ما يعني ما فيها شي حاجة spéciale، mais في الطريق العاديه، يعني ماشي الطريق ديال l'autoroute وانما غير الطريق nationale. في الطريق خميس زمامرة غير تفوتيها غير واحد شوية كاين واحد البلاصة سميتها فضاء الراحة. الا قالوا فضاء الراحة راه vraiment فضاء الراحة، espace كبير بزاف البنات، ما تردوش. كنا مولفين منين داروا l'autoroute اغلبيه، يعني الا قلنا 90% تمشيو في l'autoroute، ولكن هاد البليصه هادي قلت علاش لا نبارطاجيها معكم تعرفوها وتشوفوها. espace اللي كبير بزاف واي حاجة فيه راه vraiment spécial ونقي بزاف، وفي فضاء اللعب واي حاجة يعني بغيتوها غادي تلقاوها. حتى بالنسبة لل parking على برا كاين فين تيصايبوا الخبز، فين تيديروا الشوا، فين تيديروا الطواجن، والداخل كاينه la restauration. المهم مكان اللي كبير، غادي نخليكم ديروا جولة معايا. en attendant انا غادي نحاول شوية نوصف لكم المكان. Vraiment يعني في الفوق ديالو دايرين des tableaux زوينين، و la présentation ديال les tables حتى هي زوينة، تعطيك واحد l'envie انك تجلس. واللي بغى ياخذ كافي، اللي بغى ياخذ فطور، حنا بالنسبة لينا خدينا فطور وكان فطور مزيان، يعني تقريبا تقام علينا الفطور بشي 35 درهم، يعني كان فطور كافي ووافي وبقى من مورانا الخير. تنتمنى البنات اللي يعني دايز من هاد الطريق ما يترددش انه يشوف. صراحة نفتقدوا في هذا المكان، كون كان في اسفي او في شي بليصه اللي قريبه على الاسفي، يعني ما تنظنش انكم ما غاديش تمشيو ليه، لانه فيه des choses زعما شي حويجات زويونين و spécial. كيف ما عجبوني انا اكيد غادي يعجبوكم حتى نتوما. مهم الطريق الجديدة ولفنا تمشيو في l'autoroute، قلنا هاد المرة غادي نبدلو نمشيو شوية من الطريق nationale. وكان صراحة عندي واحد الغرض بغيتو، يعني تقريبا صافي في الخرجه، يعني اخر مدار باش غادي ندخلوا فيها rond-point ديال مدينة يعني اقليم جديدة. هناك في مصور راس واحد البلاصة هناك spécial تناخذوا منها الباباي، يعني معروفة هذيك البلاصة، تناخذو تيكون الثمن ناقص وتتكون الجودة ديالته زوينة، يعني تناخذ quantité كثيرة وتنديرها في ال congélateur راه تتبقى يعني صالحه. شوفوا البنات، يعني l'espace تيطل على البلاصة فيها الخضوره، واحد يعني المكان اللي vraiment عويناتك تستمتعوا تتحسي بداك الجو ديال العروبية، وفي نفس الوقت نتيا في بلاصة نقية، une terrasse اللي كبيرة ملونة ملائمه يعني للوليدات الصغار، espace اللي يعني protégé حتى من ناحية الشمس ومن ناحية البرد. وكاين من الجهة اللي مليها واحد ال parking كبير يعني بالنسبة للطوموبيلات. وصافي هنايا راه كاين يعني تبارك الله الالعاب كثار. المهم انا غادي نخليكم تزيدوا تعرفوا اكثر على المكان، وقلت علاش لا خاصتني نوريه لكم، ما عرفتش واش كلشي تيعرفوا ولا لا. بالنسبة لي انا كانت هذه اول تجربه وكانت تجربه ناجحة بالنسبة لي. ان شاء الله المرة الجاية نجيب ليها الوليدات، علاش لا، الا كنا غاديين يعني في الطريق. وتنتمنى ان la vidéo كاملة تعجبكم. بالنسبة للناس الجداد ما تنساوش تضغطوا على like وشي commentaire يكون زوين ويكون محفز باش نبقى ندير معكم الفلوغات. يلا البنات، فرجه ممتعة، وان شاء الله ندير لكم vlog ثاني من مدينة جديدة الى لقيتي حاجة vraiment، لانه منين كملنا ومشينا يعني درنا تجربه ديال في واحد المطعم شامي، mais كانت تجربه غير ناجحة، ما بغيتش نصور لكم لانه ما كنت satisfaite لا من le service لا من زعما من la quantité ديال الماكلة ولا من les prix. ان شاء الله نشوف الا كانت شي حاجة اللي تستحق انني نبارطاجيها فانا غادي نبارطاجيها معكم. يلا البنات، فرجه ممتعة، الى اللقاء.